إلى من جعل العراقيين الذين ذهبوا لتشجيع المنتخب العراقي وجعلوهم في الشوارع. مشكورا يقولوا عافية ما تقصرين يا بنت العرب يا دولة البحرين، ما نحتاج ندخل أرضك اليوم، بعون الله ونبينا اليوم منتصرين. وقت خلى العراقي بات على البيبان، شنو جنكم نسيتوا الصار بال90؟ مشينا ويلي علمنا نظلم وتفوز، وش تظن يخسر اللي يمشي على نهج حسين؟ تهدوا على الاصابع انتو تتعدون، جهال البصرة تحتلكم ترى البحرين، جهال البصرة تحتلكم ترى البحرين، جهال البصرة تحتلكم.